Hello les amis, j'espère que vous allez bien. هاد لا فيديو يعني فيزيت سبيسيفيكمون الناس ديال دوزيام اني باكالوريا اوبسيون انترناسيونال او بيان نورمال باش نعطيهم بزاف لي كونساي سورتو هاد لا سيتوياسيون اللي كيعيشوها في هاد لي 14 جور. يعني كونتاكتوني بزاف لي زيليف وقال لك اسيدي كنحسوا بلا فاتيغ ديبرسيون لو مونك يعني مونك دو كونفيونس اون سوا، كنحسوا براسنا بان لو ستريس يعني شي حاجه غراف. دونك انا الحاجه اللي نقدر نقول لك اسيدي بانك اين فوا تحس بهذا الشيء كامل كاينين يعني دو شوز اللي خاصك تعرف. الا كنتي من هاد لي جون اللي كيبريباريو ديجا كانوا كيبريباريو من البدايه ديال العام ولا كانوا ديجا بداو لا بريباراسيون هادي بريسك 3 موا، عرف راسك غادي في لو بون سونس، يعني راك غادي مزيان ولوبجيكتيف ديالك قريب يتحقق وغتحقق داكشي اللي كتمنى سي كلير. ولكن الا كنتي من الناس الثانيين وكتحس بهذا الشيء عرف راسك بانك سيدي خاصك دير واحد دوبل ايفور باش يلاه تغاتخابيه داك الشيء اللي ضاع، باش يلاه تجيب الباك ديالك. يعني لوبجيكتيف ديالك هو تنجح في الباك، ساشون بانك تنجح في الباك راه سي با جونغ دو ريوسيت، راه ماشي شي حاجه ديكسترا اوردينير، راه غتاخذ غير واحد ديبلوم وفوالا. ولكن ديك الساعه غتعرف اين باركور خاصك تسلك، واش تمشي لشي حاجه كبيره ولا غتبقى بلاصتك سي كلير. يعني الناس كاينين عندهم واحد لا فيزيون كبيره، داكشي علاش كنقول لك كاينين دو سورت دو جون، هادو ولا هادو. هذا دان بروميير با. دوزيام دي شوز اللي خاصك تعرف ان سيدي فهاد لا سيتوياسيون اللي باقي 14 يوم وغدوز ليكزامان ناسيونال سي نورمال بانك تحس بهادشي، يعني شي حاجه عاديه. حنا دوزنا هادشي في لا بيريود ديال الباك ديال لافاك ديال يعني لي سونتر ديال لونسينيومون، يعني دوزنا اكثر من هادشي، ولكن قاومنا ولقينا حلول راسنا. يعني درنا سورت يعني كتفكر بعض المرات باللوجيك وكل شيء من لا بريباراسيون كنتي كتبريباري على لافونس، عرف راسك راه غتمشي في لو بون باركور. دونك لوبجيكتيف هاد لا فيديو بانني نعطيك بزاف لي كونساي وتصنت ليهم مزيان وحاول طبقهم، يقدروا يجيوك اوتيل وتستافد منهم وتمشي مزيان حتى النهار ديال الوطني، او بيان يقدروا يجيوك انوتيل ولا سول سوليسيون اي دو لو روجوتي صافي تلوحهم وهني راسك سي كلير. دونك نبداو باول وحده سيدي اللي خاصك تعرف ان باش تمشي يعني تحس براسك 14 يوم غادي مزيان vous devez organiser le plan du travail de la journée. يعني هذيك بلانيفيكاسيون كتكون عندك ماشي تلهيه كيفاش، يعني انك كتخدم بزاف ديرون توت لا جورني، داكشي علاش كتحس بالعيا الى اخره الى اخره. لا سوليسيون هي انك تخدم مثلا في لو ماتان تخدم باغ اكزومبل سورت يعني لا فيلوزوفي او بيان لونغلي، هذوك ديال لابرونتيساج اللي كيتحفظوا. لا ميموار ديالك كتكون ديك الساعه يلاه باقا يلاه فايقه، يعني تقدر تعطيها ما غتفورسيش عليها. وفي العشيه تخدم سيونس اس في تي، تخدم مثلا اس في تي، تخدم فيزيك مات سا ديبون. كونساكري كل وحده 1 اور بيان 2 اور. بالنسبه لخدمتي المات في الفيزيك ما تخدمش اس في تي، خدمتي دير دو سورت دو ماتيير باغ جور. هذه الاولى. دوزيام خاصك اسيدي il faut boire beaucoup d'eau c'est clair. Il faut boire beaucoup d'eau حيت l'eau راه parmi les liquides qui sont indispensables. خاصكم تعرفوا بان le sang correspond à 95% من l'eau و le reste ce sont des protéines sanguines c'est clair. donc يعني l'eau راه شي حاجه très importante بالنسبه للسيرفو وبالنسبه لي زورغان ديال لو كور ديالنا c'est clair. ثاني حاجه il faut bien se nourrir، خاصك تاكل مزيان، وهاد لي زاليمون خاصك تسيليكسيوني، ما تاكلش اي حاجه باش ما تعكزكش. تلك سورت لي فروي باغ اكزومبل، تاخذ شي حاجه سكري باش يلاه تطلع باغ اكزومبل الجلوكوز في لو سون ديالك، حيت سي اون سورس انرجيتيك وديجا قريتوها في الدرس الاول ديال لا كونسوماسيون دو لا ماتيير اورغانيك داكور. هذا لو دوزيام. troisième conseil comme j'ai cité ici vous devez conférer يعني كونفير يعني عطي لو كور ديالك واحد لا دوري ديال لو روبو، خاصك تخليه يرتاح داكور. يعني ما تفورسيش على لو كور ديالك يبقى يخدم حتى هو راه كيراعي، ماشي نبقى نفورسي عليه بزاف. دونك il faut un petit peu se reposer et il faut bien dormir، خاصك تنعس مزيان، ماشي تنعس ليا مع 2 ديال الليل وتفيق ليا مع 8 الصباح باش تراجع، راه هادشي سي إليغال سي إيلوجيك. دونك كتغامي بانك لا نعستي مع 2 فيق حتى ل 10 سيتي، فطر مزيان وبشويه عليك عاد باش دار بريباراسيون. راه عندك واحد لا جورني كبيره بانك تبريباري فيها، راه ماشي عندك 2 دقائق وغتقول السلام عليكم سي كلير. دونك هذا لو troisième conseil. Je vais passer au essayer يعني vous devez essayer de s'éloigner des réseaux sociaux. خاصك تبعد على لي ريزو سوسيو، خاصك تبعد على لي ريزو سوسيو. يعني الا كانوا عندك دي لايف وعارف لي زوغير ديالهم ماشي مشكل، عندك ان سيغتان بروف اللي كتبعهم
ديما يعني اون فوا تهز التليفون تقلب غير لي ستوري ديالهم، راه غالبا كيبارطاجيوهم غير في لي ستوري، غتعرف لي زوغير غتكتبهم في لو بلان ديالك وغتجي دير. ولكن الا بقيتي هاز التليفون غير كدور، راه اول حاجه كتقضي على الميموار ديالك ديك الساعه، حيت عارفين بان هادوك لي غيون الفو كيدخلوا الراس، راه يعني لا ميموار ديالك ما كتبقاش تكابطي يعني 100% سي كلير. داكشي علاش حاولوا يعني ايفيتي شويه لي ريزو سوسيو، يعني عطيهم غير وعد، ما تعطيهمش نهار كامل ولكن عطيهم غير وعد سورت دو 5 اور او بيان صافي 6 اور باغ جو. ولكن خاصك اسيدي تعطي غير واحد 5 سوايع ولا 6 سوايع على وجه البركه. هادي لو سانكيام كونساي سي essayer d'être pessimiste au lieu d'être يعني هادي درت فيها غلط، essayer d'être optimiste وما تكونش pessimiste. C'est clair. Les gens qui sont pessimistes, il faut les négliger complètement. علاش؟ حيت لا بلوبار ديالهم انهم كيكونوا كيكونوا دي باريسو، ما باغينش يخدموا، ما مسوقينش كاع، باغيين يجيبوا 10. انا كنقولها لك بحال هكا. ديتر اوبتيميست بانك ديما كتقول كتشوف بعيد، واخا تكون باقي خاصك بزاف، باغي نجيب 18، باغي نجيب 19، باغي نجيب 20 وغنجيب 20 وغنجيب 18، غنجيب يعني كتاكد راسك بانك تقدر تجيبها وغتخدم عليها وغتجيبها. سي كلير. دونك هذا لو سانكيام واللي كنصح بيه بزاف هو دو ديسكوتي افيك لي بارون. خاصك تدوي مع لي بارون ديالك، تحاول تعاود لهم داكشي اللي عندك، تقول لهم راه بديت كذا وكذا وكذا وكذا، هما غيعطيوك دي كونساي كي سون سوبليمون. دونك يعطيوك سورت دو بونوس، يعني كيربحوك بزاف. سيرتو يعني لا ديسكوسيون افيك لي بارون كتكون ديما عندها واحد لو بينيفيس بالنسبه لينا حنايا، يعني ديما كيعطيوك شي حاجه اللي غتنفعك. سي كلير. هما ساشون انهم كيشوفوا لا سيتوياسيون ديالك كيفاش كتخدم، سيرتو الا كنتي كتخدم بزاف غيشوفوك وغيعطيوك نصائح وغيعاونوك اكثر من القياس. داكشي علاش مره حاول دوي معاهم باش تعرف اكثر دون لا بلوبار ديال اي سوجي، نابورت كاي سوجي. فينالمون وهذه هي اللي كنحكر عليها، سي غنكتبها لكم هنا، فيز طون اوبجيكتيف. هاد لا فيزيون يعني ديما كتكون عندنا واحد لا فيزيون، عرف راسك وكنتي كتاكد عليها وكتقول انا غنوصل، كون على يقين انك غتوصل. كنعاودها لكم وكنعاودها. لو في d'être capable ou bien avoir confiance en soi, c'est un signe ou bien c'est un sorte de caractère qui va يعني vous rendre unique ou spécial par rapport aux autres. يعني انت ديما يعني هذيك كتكون عندك واحد اش نقولوا اكزاجيراسيون ديال لا كونفيونس اون سوا، كتحس براسك تايق في راسك اكثر من القياس، مرحبا. ولكن انا كنكون يعني جو تيان كون كو جو سوي كابابل دو رياليزي نيمبورت كيل اوبجيكتيف كيما كان. il faut seulement travailler، خاصك غير تخدم. لو ليو دو ترافايي وكتكونساكري واحد لا ديوري دو طون بالنسبه باش تحقق داك لوبجيكتيف، راه جو سوي سيغ سيغتان بان الله ما غيضيعكش. هادو هما لي كونساي اللي كنوصيكم عليهم، حاول تثبت بهم قدر ما امكن، وجو سوي سيغ سيغتان بانك ما غطيعش. وهاد الهضره غتعقل عليها ان شاء الله نهار غتجيب 18 19 وديك الساعه هادشي غيبقى غير تعاود. وهادشي كامل غتعاودوا الناس اخرين ان شاء الله من غيجيو عندك انت براسك، من غيشوفوك وصلتي ونجحتي وغيجيو يسولوك ويقول لك كيفاش درتي ليها، وغتعاود ليهم نفس الهضره اللي كنقولها. حيت لو في دو ريوسير راه خاصو بزاف لي زيتاب، يعني ابخي ان اونسومبل ديشيك صافي راه غتوصل لو بوين دو يعني البلافون، وغتوصل داكشي اللي كنتي كتمناه يعني ديورون واحد لانترفال دو طون، نقدر نقول اون اني او بيان بليزيور اني. سي كلير. نتمنى ان هاد لا بتيت فيديو ينال اعجابكم. حاولت نلخصو قدر ما امكن دابخي ليكسبيريونس اللي عشناها لحد الساعه الحمد لله، ولكن حاول تثبت بالوبجيكتيف ديالك وان شاء الله ما يخصك حتى خير. على بروشين.